السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. محاضرتنا لهذا اليوم هو على الأيزومورفيزم أوف جروبس. فالتعريف الأول يقول إذا كانت الأف من جي ستار إلى جي برايم دوت be a map, then F is called monomorphism إذا وفقط إذا كانت الأف homomorphism إضافة إلى كونها one to one، والأف تسمى epimorphism إذا وفقط إذا كانت الأف homomorphism إضافة إلى كونها one to one، والأف تسمى isomorphism إذا وفقط إذا كانت homomorphism إضافة إلى كونها one to one و one. التعريف اللي بعده يقول إنه إذا عندنا جروبين اللي هي جي وجي برايم واثنينهم isomorphism، فإذا يوجد إذا وفقط إذا وجد an isomorphism map between them، وهذه نمثلها برمز جي ايزومورفيك إلى جي برايم. بمعنى آخر أنه جي ايزومورفيك إلى جي برايم إذا وفقط إذا there exists f من جي ستار إلى جي برايم دوت، بحيث أنه هاي الاف هي ايزومورفيزم. نأخذ أمثلة. لاحظ أنه المثال الأول إذا كانت الجي تساوي لنا 2 للقوة أن ينتمي إلى z مع الإكس، حتى نبين أنه الزد والبلس ايزومورفيك إلى جي إكس اللي هي تعتبر ضرب بشكل افتراضي. فلاحظ أنه إحنا إذا حتى نبين أنه ايزومورفيزم بين الاثنين يجب أن نعرف دالة، والدالة هاي تكون من زد إلى جي معرفة بالشكل التالي: f of n تساوي لنا 2 للقوة n لكل n ينتمي إلى z. هل إنه هذه الماب ايزومورفيزم هومومورفيزم؟ لاحظ إنه لكل n واحد و n اثنين ينتمين إلى z f of n واحد زائدا n اثنين يساوي 2 للقوة n زائدا n واحد زائدا n اثنين واللي يساوي لنا 2 للقوة n واحد مضروبة في 2 للقوة n اثنين، واللي يساوي لنا f of n واحد مضروبة في f of n اثنين. إذا الدالة مالتنا هي هومومورفيزم. هل إنه one to one؟ حتى نبين إنه ال one to one يجب أنه نفرض أنه عنصرين لهم نفس الصور ونبين أنه هذه العناصر متساوية. فإذا فرضنا أنه f of n واحد تساوي لنا f of n اثنين، حتى نبين أنه n واحد يساوي لنا n اثنين، نلاحظ أنه f of n واحد يساوي لنا f of n اثنين ينتج لنا من عندها 2 للقوة n واحد يساوي لنا 2 للقوة n اثنين، وينتج لنا من عندها أنه n واحد يساوي لنا n اثنين. إذا f مالتنا هي one to one. نفس الوقت هل إنه هذه أونتو؟ لاحظ أنه مجموعة الإيمج مالتنا هي f of n والآن ينتمين إلى z، واللي يساوي لنا 2 للقوة n والآن ينتمين إلى z، واللي يساوي لنا نفس الجي. إذا الf مالتنا أونتو، وبالتالي إذا الf هي ايزومورفيزم. النظرية اللي بعدها تقول إنه إذا كانت الf من g ستار إلى g برايم دوت be isomorphism then واحد f of e يساوي لنا e برايم، حيث أنه ال e هو الايدنتيتي للg وال e برايم هو الايدنتيتي للg برايم. اثنين f of a inverse تساوي لنا f of a لكل inverse لكل a ينتمي إلى g. ثلاثة إذا كانت ال h والستار هي subgroup of group g then f of h مع الدوت هي subgroup من الجروب G prime dot. 4 إذا كانت ال K والدوت هي subgroup of G prime dot then F inverse of K مع الستار is a subgroup of G star. 5 إذا كانت ال H normal subgroup من G and وفيش حالة حيكون طبعا هنا عندنا isomorphism فضمنيا هي ال F onto then f of h normal subgroup من g prime. إذا كانت ال k normal subgroup من g prime then f inverse of k normal subgroup of g.
حتى برهنا هذه نلاحظ أنه البرهان مالتنا راح يكون بالشكل التالي. الأول اللي هو نفرض f of، أو حتى نبرهن أنه f of e يساوي لنا a prime. نفرض أنه ال a ينتمي إلى g، من هذا ينتج لنا أنه ال a star e يساوي لنا a، وهذا معناها f of a star e يساوي لنا f of a، لكون ال f هي أصلا well defined. وطالما من هذا ينتج لنا أنه f of a dot f of e تساوي لنا f of a، لأنه ال f homomorphism. ال f of a بهيجي حالة راح تنتمي لنا إلى g prime، بمعنى آخر f of a مضروب بالعنصر محايد مع g prime اللي هو e prime تساوي لنا f of a. إذا ينتج لنا من هاي أنه f of a مضروبة في f of e تساوي لنا f of a مضروبة في e prime. إذا f of e تساوي لنا e prime، وهذا بواسطة الكالكوليشن. الثاني يقول إنه f of a inverse يساوي لنا f of a كل inverse لكل a ينتمي إلى g. نفرض إنه ال a ينتمي إلى g، ينتج لنا a star a inverse يساوي لنا identity. معنى هذا إنه f of a star a inverse يساوي لنا f of e، واللي يساوي لنا e prime. وهذا ينتج لنا من عندنا إنه f of a star f of a inverse يساوي لنا f of e، ويساوي لنا من جانب الآخر e prime. فهنا نفرض أنه f of a تساوي لنا نفرض أنه ال f of a تنتمي إلى g prime، ينتج لنا من هذه أنه f of a مضروبة في f of a كل inverse يساوي لنا e prime. إذا f of a مضروبة في f of a الانفرس على ال a فقط يساوي لنا f of a مضروبة في f of a كل inverse، ومنها يستنتج أنه f of a inverse يساوي لنا f of a كل inverse. الفرع الثالث يقول إذا كانت ال h subgroup من g then f of h مع الدوت is a subgroup of g prime. بما أنه f of h يساوي لنا f of x والx ينتمي إلى h، وهذه أكيد هي جزء من g prime. وأيضا بما أنه ال e ينتمي إلى h لكونه ال h subgroup، ف f of e ينتمي إلى f of h e prime. ينتج لنا أنه ال e prime ينتمي إلى f of h، واللي بيجي حالا نحصل على أنه مساوي لنا 5. فإذا فرضنا أنه ال a وال b ينتمي إلى f of h، حتى نبين أنه a b inverse ينتمي إلى f of h. بما أنه ال a ينتمي إلى f of h، معنى هذا يوجد فد x ينتمي إلى h، بحيث أنه ال a يساوي لنا f of x، ويوجد لنا b ينتمي إلى f of h. أو إذا فرضنا ال b ينتمي إلى f of h، ينتج لنا من عندنا أنه ال b يساوي لنا f of y for some y belong إلى h. من هاي ينتج لنا أنه ال x star y inverse ينتمي إلى h، لأنه ال h هي سبب أصلا من الجي. إذا نيجي نحسبها نلاحظ أنه a dot b inverse شو يساوي؟ يساوي لنا f of x مضروبة في f of y كل inverse، وهذه معناها f of x مضروبة في f of y inverse، واللي يساوي لنا f of x star y inverse، والf homomorphism. لذلك نحصل على أنه بالتالي أنه ال AB inverse يساوي لنا f of x star y inverse اللي تنتمي إلى f of h. الفقرة الرابعة تقول إذا كان ال k مع الدوت subgroup من g prime then f inverse of k when the star is a subgroup of g.
الحقيقة هذا البرهان ما شرحه لسبب أنه مشابه بس بشكل معكوس إلى البرهان اللي قبله. والفقرة 5 تقول إذا كان ال H هو normal من G وال F is onto then F of H normal subgroup من G prime. بما أنه ال F of H والدوت subgroup من G prime حتى نبين أنه ال F of H normal من G prime نفرض أنه ال Y ينتمين إلى G prime وال A ينتمين إلى F of H حتى نبين أنه Y A وال inverse ينتمين إلى F of H، وهذا هو تعريف النورمال. نقول إنه Y ينتمين إلى G prime وال F وأنت أيضا يوجد أن X ينتمين إلى G بحيث أنه F of X يساوي Y. إذا A ينتمين إلى F of H ينتجنا من هذه أنه ال A يساوي F of small h وال H ينتمين إلى H، X ينتمي إلى G وال H ينتمين إلى H and ال H normal subgroup من G. معنى هذا أنه ال X inverse ينتمين إلى H. إذا نأخذهم F تصير عندنا F of X H X inverse ينتمين إلى F of H، وهذا معناه أنه F of X F of H F of X prime ينتمين إلى F of H، واللي ينتجنا عنه أنه ال Y A Y inverse ينتمين إلى F of H. إذا ال F of H هي normal subgroup من G prime. إن المعكوس مالت الحقيقة نفس الأسلوب. إذا كانت ال K هي normal subgroup من G prime then F inverse of K normal subgroup ومن G prime من G. وشكرا للإصغاء.